السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ ان شاء الله تكونوا في احسن حالة ليكم وانتوا بتشوفوا الفيديو. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض كريب صحي بالشوفان. هنعمل منه حلو وحادق بطريقة سهلة وجميلة جدا. ما تنسوش الاشتراك في الفيديو، ما تنسوش لايك للفيديو بتاعتي على الفيسبوك، وما تنسوش لايك للفيديو ده، وما تنسوش كمان تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد انا بنزله. يلا بقى نشوف الطريقة والمقادير. بصوا كمان اللي هو الكريب الحلو عامل ازاي، بيض شوكولاتة دارك والموز، رهيب طعمه تحفة ومشبع جدا فعلا. بصوا كده، اول حاجة معايا دقيق شوفان، يعني انا جايبة شوفان اللي هو الحبة الكاملة وطحناه في الكب. معايا كمان بضاية. شوفان قد ايه؟ حوالي 4 كوبايات من الشوفان، عليهم 4 كوبايات من المية. بضاية، معلقة كبيرة من السمنة او الزبدة، معلقة كبيرة من السكر او العسل، معلقتين كبار من اللبن البودر، وكمان ذرة من الملح. هحط كده البضاية، هحط بقى كل المقادير، هحط كمان اللبن البودر معلقتين كبار، كمان احط السكر، ممكن نحط سكر او عسل معلقة صغيرة يعني مش كبيرة، وذرة بسيطة من الملح، وكمان هحط بقى المية وهقلبها كويس قوي، وكمان ما تنسوش معلقة الزبدة او السمنة، ممكن كمان تستخدموا زيت زيتون حسب رغبتكم. هنقلبهم بقى كده مع بعض كويس قوي كده كلهم، لحد ما يتشكل معايا الخليط. هضيف على ال4 كوبايات دي شوفان 4 كوبايات من المية زي ما قلت لكم، هتعمل معانا كمية حلوة قوي. بصوا كده ده شكله، كل ما يتساب كمان بيتقل، لان الشوفان بيتقل بسرعة جدا لان هو بيمتص السوائل. طاسة بقى هدهنها دهنة بسيطة من الزبدة بالشكل ده، تمام كده. هبدأ انزل عليها بشوية كده من الشوفان، تبدأوا بقى كده توزعوهم. طبعا الشوفان تقيل هيتوزع اسرع بالاسباتشولا، بس حاولوا ترققوا الطبقة على قد ما تقدروا. تمام، هي الطاسة بتاعتي كبيرة فبتاخد كمية كبيرة شوية، وبالظبط كده هوزعها لحد ما تبقى على الشكل الدائري، بس ما تحاولوش تتقلوا الطبقة قوي، حاولوا على قد ما تقدروا كده توزعوها بالسباتيولا بحيث تبقى رفيعة علشان ما تتقطعش منكم. بصوا بقى اهو بعد ما فردتها كويس، اول بقى ما الطبقة اللي من فوق دي تنشف خالص بنروح قلبينها، يعني زي كده. اول ما نشفت خالص رحت قلباها على النص التاني. طبعا ما اتصورتش بس هوريها لكم تاني ما تقلقوش. بصوا ده بيبقى شكله، ريحته وطعمه والله تحفة اهو. مش حرماكم من حاجة، هتاكلوا كريب وهتخسوا كمان. بصوا بقى الطبقات هحطهم كده فوق بعض، هوريكم بقى دلوقتي بنقلبها ازاي. دي برضو طبقة فردتها بنفس الطريقة. اول كده ما بتلاقوها خلاص نشفت الطبقة اللي من فوق، بروح كده ماسكاها وقلباها بالطريقة دي، بس كده بسيطة خالص وسريعة جدا. هوريكم بقى ازاي عملت الحشوة اللي بالموز. جبت شوكولاتة تكون دارك واحطها بالطريقة دي على الطاسة. طبعا انا موطيه النار خالص عشان ما ينفعش تعملوا النار عالية قوي وتروح بقى القطعة محروقة منكم والكلام ده كله. بس وبالظبط كده همشيها على القطعة لحد ما تسيح. بعد كده كنت مقطعة موز هبدأ اضيفه،
موزاية كده صغيرة. طبعا تقدروا متستخدموش كل القطعة عادي يعني. ده شكلها تمام كده. بصوا لو تلاحظوا وزعتها على كل ساندوتش او الكريبايه. بعد بقى ما وزعت الشوكولاته بالشكل ده هبدا احط عليها الموز. طبعا طعمه هايل جدا، وفي نفس الوقت كل دي مقادير صحيه وكمان مشبعه، فمفيد جدا. ممكن برضو لو بتحبوا تاكلوا اولادكم الحاجات الصحيه ممكن تعملوا لهم ده وهيعجبوا بيه جدا، لان الشوفان كمان من الحاجات المغذيه جدا. هوزع كده الموز وبعد كده هقفلها بالطريقه دي. تقدروا تقفلوها طبعا مثلث براحتكم، انا حبيت اعملها كده المره دي، وبرضو هتوريكم افكار تانية وابقى اعمل فيها زي ما انتوا حابين. هنا طبعا انا كنت قافله اصلا النار عشان انا هحط خضار وحاجات، فمش هينفع طبعا افتح عليها النار وكده. فهنا انا بس حطاها عشان اوريكم. حط كده جبنه ملكانه او مثلثات او يعني اي نوع بتفضلوه. وبعد كده بقى احط شويه من الخضار. تحطوا بقى فلفل، جرجير، طماطم، طبعا كابوتشي، خس، اي حاجه يعني من الحاجات دي تقدروا تضيفوها على الساندوتش، وده يبقى مثلا فطاركم او فطار اولادكم زي ما تحبوا. طبعا هنا حبيت اوريكم برضو الطبقات. طبعا انا عملت منه جزء كبير قوي، وده طبعا كميه متبقيه كمان. عملت بقى كل السندوتشات بحشوات مختلفة. عملت شوية بالسجق، شوية مثلا لحمة معصجة، المتوفر عندكم قطع بانيه سوتيه. فسهل قوي تشكلوا السندوتشات دي او الكريبات دي باي طريقة تعجبكم. ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب للقناة على قد ما تقدروا. بصوا كمان عايزة اوريكم برضو بتاعة الموز تاني. في كمان حشوات حطيت فيها جبنة موتزاريلا وميكس جبن، يعني حسب رغبتكم تمام.